خوتي السلام عليكم. كما تشوفوا هاد الجهة هنايا، المهم لهي هضرب مباص وديك الجهة، ديال لازاري تبع لازاري. دروكا ردوه هنايا parking وردوه رياض كما كتشوفوا هي parking ورياض. هاد الطريق كديك للمدينة وهاد الطريق كديك لازاري. هنايا بكري الا راكم عاقلين اخوتي، المهم نهضر لكم على 2000، 2009، 2010، 2011، 2007 قيله وستة. المهم هاد السنوات هنا كانوا دايرين سيرك من العيد للعيد، surtout العيد الصغير والعيد الكبير كانوا دايرين هنايا سيرك. راه الضحاك هادي مسكينه الاخرى الضحاك. كانوا دايرين اخوتي هنايا سيرك، وكنا نجيو من العيد للعيد نخسروا فلوسنا ونمشيو. لا راكم عاقلين، غنوريكم البلاصة فين. ها فين شفتوا فين؟ ها انتم. واه بكري كان هنايا سيرك، بكري كان هنا سيرك 2007، 2008. داكشي اللي راني نصور راني نقول لهم ردوه parking ورياض. الجهة تاع السبعينات كانوا يديروا في سوق الفلاح. سوق الفلاح. سيرك عماري. في السبعينات حنا ما زدناش، حنا كنا مازال نعقلوا على 2006، 2007، تذكروا الذكريات وصافي. هنا استاذ هنا. تبارك الله، مرحبا، متشرفين بك عمي، الله يبارك فيك، الله يحفظك استاذ، ولد البلاد ولد وجده. ايوا شكرا، الله يبارك فيك، الله يحفظك. المهم جينا نتفكروا الذكريات اخوتي، وانتم تشوفوا الناس هنا، كاين الناس كيهضروا معنا. صديق تاعي مصطفى، دير شي تحية للدراري. بيكالا نتاعي كيما كتشوفوا هاي اعداديه، ها هو المسجد. يلا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المهم درنا لكم هذا الفيديو اخوتي ناس تاع وجده باش تفكروا الذكريات وردوكم ل 2006، ل 2005، ل 2007، ل 2008. راكم تما. يلا peace and love، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هانتوما تشوفوا اخوتي الدروبه والزناقي. المهم غير هاد الجهة ديال السيرك. والله اخوتي الا تيقوا بالله سبحانه وتعالى، هاد الجهة ملي كنت صغير كنت حارتها. مصطفى ولي شوي. ها انتم تشوفوا اخوتي هاد الدروبه، ها انتم تشوفوا يا حسرة 2005 في 2006، 2007 و8. المهم هاكا 9، 10 نجي نجري من هنايا نضرب دوره ونحوس. كانت تعجبني هاد الجهة منا بزاف، هاد الجهة منا كانت كتعجبني وكنت كنجي، ما عرفتش علاش كنت كنلقى فيها راحتي. سبحان الله داكشي من عند الله سبحان الله. ايوا كتبقى الذكريات اخوتي. ايه يا ودي الذكريات الذكريات الذكريات. صوروا لكم اخوتي شوية، واللي تفكر شي ذكريات كتبنا شي تعليق، واللي يعرف هاد البلاصة فين كتبنا شي تعليق. هاد الدروبه كما كتشوفوا، هاد الدار اللي هنا نعقل عليها اخوتي كانت تاع la famille نتاعنا هاد الدار هادي. ايه يا ودي حسرة هي ليا، شحال لعبنا وشحال ضحكنا وشحال باش مضيعين الطريق حاشاكم اخوتي بهذا بيدو الصليح هنايا بلعين الطريق اصاحبي والريحه خانزه. اوه اش تسمح فو فو يا الريحة خانزه سميتها يا هاي يا يا الذكريات. المهم حنا رحنا نصوروا لكم اخوتي، واللي تفكر شي ذكريات واللي راه في الغربة واللي كان يسكن منا في هاد الجهة ولا كان يجي لهاد الجهة يخلي لنا شي like ويدير لنا شي تعليق. راكم تما اخوتي، راكم تما تبيعوا الشما. انا راني تفكري الذكريات تاعي، والله راني نتمشى دركا بيكالا وراه معايا الدري صاحبي، ها هو دير لهم شي بسلامه شي تحية شي bye bye. قتل داكشي لوطو راه ما كانش هنا قانون السير في المغرب نهائيا، راه اي كسيرو ويزيدو. نتفكر اخوتي الذكريات نتاعو هنايا، يكتب لنا تحت الفيديو شي تعليق. المهم انتم تشوفوا الدعوه. ايه يا ودي الايام. شتا خويا مصطفى، ملي كنت نقرا في الاعدادي كنت كي نخرج بحال هكذا وقرايه، ولا تكون عندنا بحال soirée، ولا بعض المرات ما يجيش المعلم ولا الاستاذ، ولا فهمت، يقولوا لنا ما غاديش يجي الاستاذ، ولا نمشيو ما لقاوش الاستاذ. واحد الدري صاحبي ديما نجي انا وياه، الله يذكره بخير، في اسبانيا درك، ديما نجي انا وياه في هاد الجهة منايا ومنا ومنا، نحرتوها انا وياه، غير ندورو 2 سوايع 3، ندورو نحوسو ونجيبو الوقت ونجيو مروحين للدار. وكانوا عندنا منا اصدقاء، ولا كانوا عندنا منا اصدقاء في هاد الجهة ديال الحبوس ومن جهة الجرده نتاع المقاطعة الرابعه، lazaret عاوتاني تما كانوا عندنا اصدقاء. الصراحة زعما كنا كنجيو ندورو في الصيف، كانوا يكونوا هنا الكور بزاف. ايوا كنا نجيو كندورو صافي. يا ايام الصغر، ايام الصيبه. ها فران حمام الحبوس، فران الحبوس، قال لي فران الحبوس، حمام الحبوس. يا حسن كي غادي نديرو، غادي نمشيو نيشان ندورو على يدنا اليمنية، لا اليمنية، ندورو على اليمين. انا اليسرى تطلع لهيه في سيدي يحيى. لا نفوتو هكذا، فوتو، لا نفوتو هكا احسن. ها انتم تشوفوا اخوتي. مصطفى، تخيل تشوفك الاستاذة نتاعنا تقول لا لا لا. شو هو مشى هرب، هو مشى حرق السطوف، هو مشى حرق السطوف. ابي انا الطريق هنا واعر اخوتي الصراحه، المغرب كامل فيه طريق واعر، surtout في وجده. بنادم لا ما حداش راسو مشى. شوف ها انت شوف، ها شوف، ها شوف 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 الداسيه فين. دوكا تسخو، حنا عاد نفوتو، حنا كنحترموا القانون، حنا كنحترموا قانون السير. ها انتم تشوفوا، ها حمام الحبوس، خليهم تا يفوتوا الوطن عاد نفوتو صافي. دركا عندنا الحق نفوتو، دركا ال droit ديالنا. شنو كيديروا البيبان؟ ولا حل الباب ولا غير بلاتي هادي. دورة مصطفى هاكا باش نختصر. ايه يا ودي الذكريات، الذكريات الخالدة. هذا خويا مصطفى كيدير السطوبات. ده انت اخويا مصطفى. اي اي اي. У вас есть много нарушает закону. فهمت شنو قلت لك؟ ما فهمتش. قلت لك عندك بزاف ديال المخالفات، خرق القانون. It is not okay. It is not okay. Do you speak English? Yes, I do. في هاك دور منا ولا سير نيشان، سير سير نيشان سير. Skate. Skate. They play skate. المهم خوتي، اللي شاف هذا الفيديو وفتنا على الحومه نتاعو، السلام عليكم استاذ، تحياتي. جيت مع الاستاذ نتاعي نيشان. شي 10 ولا كيجيو. كي دايرة بش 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 بش؟ كي دايرة حليلي انا؟ حليلي انا بش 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 بش. هاد المشترك الاستاذ نتاعي قريت عنده technicien réparation des engins à moteur، الله يعمرها سلعه مسكين. واحد الاستاذ بيش بيش باينة كيتهلا فيك الاستاذ، كاع ما تقوليش. شنو ياكلوا عليه؟ باينة كاع ما تقوليش، الاستاذ كيتهلا فيك. شو راه شوية داير مني. بيش بيش، سلام بيش بيش، راك مزيانه بيش بيش؟ كلشي بخير تبارك الله، مزيان انت هالساعه. خليهم libres. خليهم libres ويجيو ياكلوا هنايا. اجي انت نصوروك بيش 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 بيش. تخاليش تخالي، راه شامة فيها ريحه البراني. خايفة والله الا خايفه، ما تقربش خايفه. مربيه. هذيك مربيه. بصح هذا اللي زين، هذا اللي اوي اوي، هذا اللي beau gosse تبارك الله ما شاء الله. ولكن الحولي تاع العيد ياك دوره كبيره، الليل يجيو هنا شي 10. مربي هذا. يتعشاو عادي عادي يمشي. عادي يمشي. والله على حسب انا مربيه هنا في الدار هسه. يديروا الشعر في الدار. اه الشعر، واه يديروا الشعر، هذا فيه الشعر واه. واخا هكاك تعيا ما كان. شوف المشي الا بغيت تهزو توصل له، لا ما يتحركش تهزو من العنقر. واه من تما من العنقر تما كتهزهم تما منها. غادي كنحطو ما يعقلش باللي هزيتو. ولا بغيت ترشقها له، بغيت ترشقها له. تحك له واه. هنا هنا وهنا ما يوصلش. تيوصلش ديك البلايص وفي ظهره واه. ظهرو شوية بصح هنا كنتهي لكم هنا، بقى يجي عندك يقول لك حكي هنا. شو كيتكم شوية. رشخت له. ايوا نتابع الطريق نتاعنا، احنا غاديين. هاد الاستاذ الله يعمرها سلعه الصراحه، قريت عنده technicien عامين، والله الا الله يعمرها دار وجبت نقطة زينه، وكنت غادي نقرا technicien spécialisé، ولكن الاستاذ ديال technicien spécialisé قريت عنده في ال deuxième année. خويا واحد الاستاذ مريض في عقله، وهذا الاستاذ ماشي هذا اللي شفتو، استاذ اخر يعني كان يقرينا، كان قاري في الالمان ولا ما نعرف، ما كانش يتعامل مزيان، كان يتعامل مع التلاميذ بواحد الاسلوب واللي هو اسلوب وقح. ايوا ما بغيتش نزيد نكمل. هذا الشيء علاش انا ما درتش technicien spécialisé. كانت عندي la chance اني نقرا technicien spécialisé وما قريتهاش بسبب واحد الاستاذ، لان كنت نقرا عنده، دخلت عنده في ال deuxième année، ولكن ثاني كان التعامل نتاعو ما صالحش. normalement كان خاصهم يطيروه داك الاستاذ ما يبقاش تما. وتقريبا كاع الدراري اللي داو ال technicien كانوا باغيين يكملوا يقراو technicien spécialisé، ولكن ثاني mais كان هذا المعلم ولا هذا الاستاذ اللي قبيح في التعامل نتاعو، صافي ما بغاوش يقراو عنده. حيتاش حنا قرينا في première année عند هذا الاستاذ اللي تلاقيتو دابا الله يعمرها سلعه، والاساتذه الاخرين الله يعمرها سلعه كانوا يساعدونا ويتعاملوا معنا مزيان. من بينهم واحد الاستاذ سميتو استاذ فهمي الله يعمرها سلعه مسكين، الله يعمرها دار مسكين، كان يساعدنا وكان يعاوننا. وهذا الاستاذ دركا اللي تلاقيته حتى هو كان يساعدنا ويعاوننا، كانوا يديروا معنا اكثر من الواجب الصراحة. ولكن واحد الاستاذ ما باغيش نذكر الاسم نتاعو، في ال deuxième année كنا ندخلوا عنده من 1 ل6 ولا من 4 ل6 بحال هكا، ما كناش نقدروا نصبروا ديك زوج سوايع عنده نقراوها، ما كناش نصبروا، كنا كنزنبلوا la discipline، تهرسنا في la discipline. علاش؟ لان هذا الاستاذ ماشي مليح، فهمتونا اخوتي، الاستاذ ماشي مزيان. ايوا ça y est، هذيك هي، دينا ال technicien وحمدنا الله، نجحنا بنقطة زينة وخرجنا، ما بغيناش نكملوا القراية على حساب واحد الاستاذ. هادشي اللي كاين اخوتي، هذا ما كان، لان ما يمكنش غادي تقرا عند واحد استاذ عامين، عامين تقرا عنده كل يوم chaque jour عامين، يعني بزاف، غادي يمرضك، غادي تمرض، غادي تهبل اصاحبي، غادي تهبل، غادي تهبل، غادي تدردس. ايوا حنا قرينا غير عند الاساتذة اللي زينين ودينا الدبلوم تاعنا وتخرجنا، ça y est قلنا لهم adiós amigos، الله يعاون. سبحان الله هاد الحومات هنا كي دايرين. سبحان. سبحان الله. بصح باش يعجبني هنايا كاين ال calme. شاد جهة اخويا مصطفى، انت وقيلا اول مرة تجي من هنايا ياك؟ اول مرة. انا هاد الجهة كنت حارتها، انا كنت حارتها هنا. غادي ندخلوا في حي الزيتون تقريبا. هنا كاين هاد الحمام هنا اللي هنا هاوك. هاد الجهة انا خوتي كنت حارتها هنايا الصراحة ملي كنت صغير. هاد الجهة ديما كنت كنجي لها، surtout في الصيف كنتعمر هنايا زماكرة. كنت كنجي مع الدراري صحابي. سبحان الله. بصح مكالميه باش تعجبني هنايا، مكالميه. علاش كنقول لكم خاصكم اخوتي تبعدوا الاحياء الشعبية. الاحياء الشعبية ما صالحاش للعيش. انت ساكن في حي شعبي ولا في arrondissement مصطفى؟ حي شعبي بحالي بحالك. يا ربي السلام، يا لطيف. حي شعبي ما صالحش. L'arrondissement اللي بغى يعيش وفي راحة البال والهدوء وال calme وجارو ما يديرونجيش يعيش في l'arrondissement، واللي بغى جارو يديرونجيه ويجيب حمار يربطو له عند بابو يعيش في حي شعبي. ولا لا؟ وهاد الدري صاحبي الله يذكره بخير عنده واحد اللقب تاع النحلة سميتو كمال، الله يعمرها سلعه، يقدر يكون يشوف هذا الفيديو. الصراحة comédien مسرحي مطرق، واش هي قصاوه مسكين هنا في هذه الجهة الشرقية مقصي، بصح مطرق معلم يا خويا الصراحة. العبادة، اخلاق طيبة كذا، فهمتني. المهم انسان مليح درويش. كان ساكن في المير علي. تعرف شنو قال لي؟ قال لي بان جارهم، سير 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 تال فيها وندورو، سير نصوروا شوية المشاهدين. تعرف شنو قال لي؟ جارهم كان عنده حمار وكان يربطوه عند باب دارهم. كي جاتك ما يربطوش عند باب داره، يربطوه عند باب دار صاحبي. تخيل انت دركا تجي تلقى جارك ربط لك حمار عند بابك والبرد عاود. شو كيفاش؟ علاش كيخدم على ذاك الحمار ورشقت له بغى يربطو لك عند الباب دارك؟ علاش ما شتاش هذه الحي الشعبي؟ احياء شعبية. واش تقول في هذا الشيء اخويا مصطفى؟ واش تقول؟ ما عندك ما تقول؟ قول شي كلمة ب l'anglais، يلا شي كلمة ب l'anglais على هذا الشيء، على سوء التعامل. ها؟ ما واش يسمعوك؟ هضر بالجهد. انت لا تعلم. You don't know. ها انتم تشوفوا هنايا في l'arrondissement، يعني الصراحة يعني كنشوف انا الاحترام، كنشوف الجيران كاع ما خارجينش، ها كل واحد داخل سوق راسو، كل واحد داخل دارو ساد على راسو، ساد بابو. غتمشي الاحياء الشعبية مشكلة صح. شو حتى المشوش هنا سبحان الله، شو عايشين السعادة، فهمت؟ شو ناعس مهني في الحي الشعبي اصاحبي ما تلقاش كاين ما ينعس هاد يا وقيلا راه ميت هذا. والله الا راه صبر صبر، راه في غيبوبة مسكين. شو كي راه ناعس. ها هو يا ضرباتو شي لوطو ميت مسكين. ها هو يا الله يرحمه ويوسع عليه، ميت ميت. الله يرحمه ويوسع عليه. ياك موت الله مسكين يا صاحبي، شفني. الله يرحمه ويوسع عليه. هما يمشيو direct للجنة، ماشي طوموبيل موت الله ياك. لان هنا ما ضربوش اللوطو، هنا ما كانش الدم، ما كان حتى شي حاجة. موت الله. واحد المش، السلام عليكم، واحد المش راه ميت هنا. واه يلاه شفناه، ها هو. انا حسابني ضربته شي لوطو ولا ياك ما نتاعكم. كي صرا له مسكين؟ ماشي طوموبيله يعني، ما كانش هنا الدم ولا. هذه كلاب، هذه ضربتها كلاب. عضوة شي عضه مسكين. واحد درافات هذا واحد. يا يبقى خاطر. يا سبحان الله، والله حنا فايتين شفناه. يا بس واه مسكين يبس. واحد درافات هو هادي. يا سبحان الله، وقيلا شي كلب. جوج هادي. يجوا تما تما نعلم تما هادي. يجوا كاع الكلاب يدوروا عندهم. واه سبحان الله، يمكن شي كلب عضه. لا لا حاجة كلب ماشي. كون عدو دخلوا لنا في القلب ولا انا مسكين. كلاب كل خطاني جاو على معاد. يا ايوا صافي الكلاب. دافنين واحد كاين مش واه. ايوا كتابت والله عليه. زعما بقى فيا هذا. معليش معليش، سمحنا على ال dérangement. الله يعطيك الخير عمي، الله يحفظك. شفتوا الناس التعامل كي داير، الجيران وكذا، الناس كيفاش كيتعاملوا كيفاش. يعني كاين فرق الصراحه، كاين فرق ما بين الناس اللي هنايا وما بين الناس اللي كاينين في الاحياء الشعبيه. مع تحياتي للناس، يعني الناس الاصليه، ماشي كاع الناس اللي في الاحياء الشعبية ماشي زينه، باش ما تدخلوش عندي هنا تبقاو تسبوا فيا. انا ما كنهضرش على الجميع، كنهضر على البعض واغلبيه. كاين الناس اللي في الحومه الشعبية ما تسمعش كاع حسهم، ومأصلين ومؤدبين، والله يعمرها سلعه والله يعمرها دار، باش تكونوا واثقين. ولكن اغلبيتهم في الاحياء الشعبية ما كيحترموش. ها انت تشوف شو الديور هنايا، شوف شوف شو المساحة، مخليين مساحة حدا مساحة. الحومه الشعبية دار حدا دار، باب حدا باب، تحل الباب تلقى جارك ولا جارتك حدا الباب ترقب عليك، تحل السرجم تلقى جارتك ولا جارك حدا السرجم يرقبوا عليك. يعني باش نكونوا واقعيين ما نكذبوش، فهمتوني؟ بصح ماشي بحال هنايا. هنا نتوما كتشوفوا ها شو خاوي، هادو احياء تاع lotissement. ها نتوما كتشوفوا، ها نتوما كل واحد دايها في خدمته دايها في روحو، كاش كاع dérangement. بصح الاحياء الشعبية اغلبية كيتلاموا فيها ولاد الحرام، اغلبيتهم كيتلاموا فيها ولاد الحرام، وكل دار كتلقى فيها 7 8 9. شو هنا تقول خالية صح، والله الا تقول خالية، تقول كاع ما ساكنين زعما الصراحة. الاحياء الشعبية غير تدخلهم تسمع الهراج. بصراحة الاحياء الشعبية من الاحسن الانسان يبعدها. غادي تقولوا لي وانت علاش راك ساكن في حي شعبي، علاش ما تبعدش؟ ما لقيتش اخوتي الامكانيات. انا كون لقيت الامكانيات راه ما غاديش نسكن انا في حي شعبي فين كاين النجار وكاين ال soudeur وكاين ال mécanicien وكاين الميكانيك وكاين ال cycliste وكاين الحوانت 5 6 7 وكاين الخياط وكاين كاسكروطات وكاين فين تبيع الكنينه وفين يبيعوا الشراب وفين يدابزوا وفين الحباسه، فين كونوا معقولين، كذبوش على راسنا. اللي بغى يسكن مليح يجي يعيش هنا، يشري شي دويره هنايا والله تيعيش مهني، يحفظ في خاطرو ولا لا خويا، ياكل في خاطرو، يقرا في خاطرو بخير. اما الاحياء الشعبية كاع ما تقوليش. انا كان عندي واحد l'examen وسقطت فيه غير بسبب نتاع ال dérangement، يعني باش نكونوا واقعيين. ها نتوما تشوفوها، ها نتوما تشوفوا. اودي خاصني نجيب ال GoPro اخوتي ونصور لكم، ضروري خاصني ال GoPro. اما التليفون ما كانش ال qualité، فهمتوني؟ ال GoPro كتبين ال qualité مليحة، دير 4K راه ما تصور، stabilisation عاوتاني كاينه. التليفون ما فيهش stabilisation، يبقى كلشي تهز. معليش هادي normal. هاد القانون اللي دارته الدولة على حساب هاد الهيغلوط، والله اخوتي كون غيطبقوا هاد العام اللي راه جاي، والله ما نجيك صراحة، والله اخويا ما كيحترموا قانون السير، كيحترموش اصاحبي السيبه. واحد يفوت واش اصاحبي doubler من اليمين اصاحبي، كنقراها هادي، يفوت ب80 ويجري. من الاحسن كاع يحيدوا لهم، خسروا خاص باش يكون نظام. خويا انا في هاد القضية مع الدولة، هاد القضية اللي دارت لهم تاع الموتور وكذا وخسر رخصه، انا مع الدولة اخويا. حيدوهم خصهم راهم يسوقوا بلا permis اصاحبي، يسوقوا بلا، surtout دوك البراش. خليني واحد راجل كبير مسكين خدام على راسو، عنده هيغلوط خدام على راسو وكذا. انا نشوف ليه البراش. هنايا كانت واحد التوته اخوتي لا تعقلوا اللي يعقل، هنا كانت واحد التوته كنا كنجيو نحيدوها، وكان يجي واحد العساس هنايا الله يسمح لنا ما عقلتش، المهم اللقب تاعو كان فراشه ولا مات الله يرحمه ويوسع عليه ولا راح الله يطول عمره. كان يجي يجري مسكين مورانا بالزرواطه ونهربوا، كنا صغار، طفولة طفولة طفولة. صافي دابا من هنايا السكنة من هاد الجهة كاملة مزيانه. ايوا سير قطع الطريق من لهيه. صافي، ما ماشي مليحة السكنه، عيانه والله من لهيها اللي ما صالحاش. بقيت انا تما نسكن من ديك الجهه، ما صالحاش السكنه، بصح تفوت غير واحد ايوا 2 كيلومتر، 3 كيلومتر، هاد الاحياء الشعبية تفوتها، فهمت؟ صافي، عاود كي تلقى lotissement، lotissement شو تلقى الليمون، تلقى الدنيا زينه، كل واحد دايها في سوق راسو. كل واحد تلقى هنا الناس اللي يعني اللي لاباس عليهم، يكونوا معقولين. هنا الناس اللي لاباس عليهم، ما يمكنش اخويا واحد لاباس عليه غادي يعيش في حومه شعبيه. تصور هذا واحد لاباس عليه يعيش في حومه شعبيه، كون نهار مدابز مع جار. الجيران يدرجوا صاحبي، يدرزوا لك. العقل ديال بلا مشاكل. العقل نتاعك يمرضوه لك اصاحبي. في الليل مع زوج تاع الليل يضرب التوالي، يضرب له la chignole في بالو، يجي يتقبل الحيط اصاحبي مع الزوج تاع الليل، مع ال 11، مع 12 تاع الليل، بينك وبينه حيط، يضرب la chignole ما على بالوش، يضرب la chignole، يضرب المسمار، يضرب تبان له الماريو، يفيكسي الماريو، يمونطيه ولا يديمونطيه ولا يركبو بالليل مع ال10، مع ال11، وتبقى تسمع بوب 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 بوب. تكره صاحبي، والله لا تكره. في الاحياء لونطيسميه، احياء لونطيسميه، الاحياء الشعبية ما صالحاش. Vive lotissement خوتي، lotissement، الله يعز lotissement، lotissement خويا، ناس مثقفة وقاريه وواعيه. الاحياء الشعبية ما الاحياء الشعبية تدخل تلقى غير ال cyclistes وتلقى الرباجه. يلا خوتي، peace and love. راكم تما خوتي، ما تنساوناش partage. يلا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دخلت اخوتي الحومه، صراحة والله ما كان ال calme، عامرة بالبزاوز وببنادم، كاين بنادم اللي يدير كرسي حدا الباب ويريح وكذا. المهم راكم عارفين الاحياء الشعبيه، بلا ما نقول لكم، طريق السويقه، الكارويات، الصوناكويات مبلعين خارجين حتى لهنا خارجين حتى لهاد الخط، فايتين هاد الخط صاحبي. المهم غادي نمشي ان شاء الله درك، غادي نفوت مشيت واحد الاعدادية كنت كنقرا فيها، قريت فيها. تحياتي خويا ربيع، الله يحفظك. قريت فيها خوتي السابع والثامن والتاسع، وعندي معها ذكريات صراحه، والله لا عندي ذكريات في ديك اعدادية الواحه. المهم تقريبا كاع الدراري اللي يعرفوني راهم قراو في اعدادية الواحه، وتقريبا كاع الاصدقاء نتاعي راه كانوا كيقراو في الاعدادية نتاع الواحه. بكري كان سميتها اعدادية الواحه، دوكا راه سميتها ملكه الفاسي ولا مامون بحال هكذا. المهم خوتي، غير واحد الملاحظه، على شي واحد طاح لي في الكادر نتاع الفيديو هنايا وتصور غير قصد، فهمتوني؟ يعني شي واحد يكتب لي ولا لا شي واحد تصور يكتب لي، انا راه بالاستطاعه نتاعي نحذفها، ندورو غير من. المهم هذه الطريق اللي ديال سيدي يحيى كما كتشوفوا. المهم كما كتشوفوا اخوتي، هذه هي الطريق اللي كنا كنمشيو منها اش كنا نمشيو نقراو في اعدادية الواحه. المهم ماشي غير انايا وحدي، راه la jeunesse فاست في الوقت نتاعي هذه هي الطريق اللي كنا نمشيو ensemble، ثلاثة، أربعة، خمسة، ونجيو شي خطرة نخرجو مع 6 ظلمة ونجيو مروحين. اودي يا حسرة يا حسرة يا ودي، نتفكروا غير الذكريات وصافي. ننظروا من اليمين عاوتاني كاينات. ايه يا ودي، يا ليام يا ليام، ما راني عاقل عليها طريق بطريق. هنايا عاد كنت كاين ال calme مصطفى، هنا ال calme، lotissement ودايرين العسا، راكم تشوفوا هم التلاميذ. ايه يا ودي يا حسرة. هاد ال rond-point اللي راكم تشوفوا فيها هنايا en face، شحال ترينينا فيها ديال الجومباز، شحال لعبنا سالطويات وسيزوات. يا حسرة يا حسرة. ندورو غير من هنايا باش نختصرو، هي normal خصك تطلع ليها وتدورو، ولكن ثاني معليش. هاد الجردة شحال ترينينا فيها، هاد الجردة اللي كنت تهضر. ايه يا ودي يا ليا، شحال ترينينا في هاد الجردة. هذه هي الطريق اللي ديال الاعدادية الواحة. ها هي الدور نيشان، راها لهيها هي التالية على يدك اليمنية. ديك الوقيته اللي كنا نقراو ما كانش كاع هاد البنيان هنا، فهمتوني؟ راهم زادوا بزاف، كانت خاوية تقريبا، ما كانش هاد البنيان، هاد الشيء كاع ما كاينش. هاد الفيلات وهاد الديور اللي راهم طالعين هنايا، ولا هاد العمارات ولا ما العمران ما كانش نهائيا، كانت خاوية، كانت يخلى تقريبا، ما كانوش الديور نهائيا، شي وحدين اللي كاينين قدام. ايوا هذه هي الطريق، هازين ال cartable وغاديين داين ساندويتش وغاديين. ايه يا ودي اليوم يا حسراه يا حسراه يا حسراه يا حسراه يا حسراه. تحياتي للاساتذه، ولاد الناس وبنات الناس اللي الله يعمرها سلعه، الاساتذة اللي متخلقين وكانوا يعلمونا وكانوا يخافوا علينا. ايوا الاساتذة اللي خرجوا علينا ما كانوش يعطيونا النقاط، ربي يخلصهم. ما نسمحوا لهمش والله، ما نسمحوا لهم الصراحة. انا بعدا والله ما نسمح لهم. انا بعدا والله ما نسمح لهم. الاساتذة اللي تعداو عليا ما كانوش يعطوني النقاط مزيان، كانوا حاطين عليا يعني، فهمتوني؟ يعني كره، فهمتوني؟ كاين بعض المعلمات كيكرهوك، غير يشوفوك يكرهوك، يكرهوك على الكوبا، على شعرك، على كسوتك، على شي حاجة بحال هكذا، فهمتوني؟ ما كيعطيوكش النقطة زينة، كيحطموك، كيبغيو ينتقموا منك، فهمت؟ حنا ما نسمحوا لهمش الله، ما نسمحوا لهم. هذا العمر انا عاوتاني كنتمنى ما كانش هذا العمر، هاد الدعوة تبدلت. اتلانتيس ما كنا ندخلوا من هنا ونخرجوا، ها اعدادية الواحه، هاي هذاك السور زادوه ما كاينش. ها هي الاعدادية نتاع الواحه، ودوك الاقسام اللي راهم لهيه اللي راكم تشوفوا، هذاك القسم التالي اللي كنا نقراو فيه، والله لا هذا القسم التالي اللي راه هنا فوق. لا اخويا مصطفى، لا كنا نقراو ذاك القسم التالي. حسرة هنايا. ايه يا ودي، وراهم داروا السراجم وكذا وريقلوا المسالة. هذه راه كان سميتها اعدادية الواحه. واه الواحه دركا واقيلا راهم دايرين ملكه الفاسي ولا ملكه الفاسي ولا ملاك الفاسي، ملكه الفاسي واقيلا. هذاك نفوتو من جهة الباب ونشوفوا الزيتونه. هنا كان واحد يحط لنا كيران هنايا، واحد الفوق كان يدير، واحد الفوق كان يدير الاخر. كانت هنا واحد الكيوسك هنا تاع الزريعه وكذا، كنا ندخلوا من هذا الباب. ها هما يستناو، ها هما يستناو ولادهم يديهم الامهات، الله يحسن العون، الله يسمح لنا امهاتنا حتى حنا كانوا يجيو يديونا منا ملي كنا صغار. واه ثانوية مالكة، واه مالكة الفاسي الاعدادية، كانت اعدادية الواحة هذه، وهذه هي الاعدادية اللي قريت فيها. راه تبدلت، زادوا هنا حداها شي مدرسة، مدرسة الكويرة، كويرة. اخويا زادوا مدرسة هنا. الحوايج تبدلت يا حسرة، يا حسرة الحوايج تبدلت. دور غير شوفوا الحوايج تبدلت يا حسرة. شحال ريحنا هنايا وهنا. اويو اويو اويو، هنا باقية هي هاد البلاصة. شحال ريحنا هنا في الحومه، شحال يا حسرة يا صاحبي. ايه يا ودي الوقت يا هنا عاوتاني شحال كنا نريحو، كنا ليه شحال كنا نتسطرو في ديك البلاصة، كنا نخرجوا في استراحة ولا شي ساعة ما نقراوش ولا. المهم الخوت اللي قرا في اعدادية الواحه خلينا شي تعليق اخويا، اللي داز منا وقرا في هذه الاعدادية ولا يسكن في هذه الجهة منا وعنده شي ذكريات يكتب لنا الذكريات نتاعو، الله يجازيكم بخير بالرجوله اخوتي. خلونا غير نفكروا معاكم ايام الزمن الجميل، لان هذوك الايام ما يتعوضوش الصراحة، ما هذوك الايام ما يوليوش نتاع 2005 2006 2007 2003، ما يوليوش والله، ما يوليو 2002 2001 والله ما يوليو. غنصور لكم هنا باش تشوفوا الذكريات اخوتي وتفكروا، لان كاين اللي راه في الغربة، راه كاين اللي كل واحد فيهم مشى، كاين اللي راه في ميريكان، كاين اللي راه في اسبانيول، كاين اللي راه في اسيا، كاين كل واحد فين مشى. المهم اللي قرا هنايا وداز منا يخلي لنا واحد التعليق باش ما نطولش عليكم الفيديو، ما يجيش طويل بزاف. غادي نطلع لهيها لسيدي يحيى ونوريكم فين كانت المدرسة القديمه، مدرسه المنصور الذهبي، واه كانت سميتها. صافي اخوتي، يلا تحياتي، peace and love. الطريق غادي نديرو، غادي ننزلو عاد نطلعو. الطريق هنا تخرج للسوق ولا نطلعو للسوق ونمشيو حتى لهيها؟ يلا سير، ويكون فتنا غير هي مع الدروبه. انا كنت باغي غير ندور قريب، ما عليه سير. المهم هذا الطريق راكم عارفين ديال سيدي يحيى، سيدي يحيى راه لهيها، غادي راه تديك المقبرة وديك سيدي يحيى بكري فين كانت سوق الجمعة وديك البلاصة وكذا، فهمتوني؟ شحال من واحد اخوتي كيسولني كيقول لي علاش راهم حيدوا السوق تاع سوق الجمعة، هذا اللي كان هنايا سوق الجمعة حيدوه داروا لهيها الفوق، راهم دايرين قطع ارضية للبيع مساحتها ما بين 90 متر و 140 متر، يعني راهم دايرين هنايا مشروع اخوتي كما كتشوفوا، دايرين مشروع ورماوكم لهيها وما عدلولكمش حتى الطريق. المشكلة كون غير يقولوا لكم الطريق معليش، رماوكم لهيها وديك الطلعة. ها هي تويسيت سيدي يحيى. لا لا سير سير حتى ال rond-point والدور، لا ابغي يدورني من هنايا، لا لا يا اخي، لا لا سير تمشي تعطيك شي l'auto. ها تويست، ها وجده. هنا اللي كان السوق اخوتي بكري نتاع سوق الجمعة، راه غادي يديروا فيه قطع ارضية، غادي يديروا فيه شقق، يديروا فيه اقامه سميتها اقامه البركة. ها هيك اقامه البركة. ايوا هنايا ها انتم تشوفوا الجبال، ها انتم تشوفوا اخوتي، ها انتم تشوفوا الدنيا كي داير. ها القبور الله يرحمهم ويوسع عليهم. اللهم يا رب هذه الأرواح المؤمنة والأجساد البالية والعظام الناخرة التي خرجت من الدنيا وهي بك مؤمنة، أدخل عليهم روحا فيك وأبلغهم سلاما مني. هذه المقبرة هنا كاينة حتى الفوق. ها طريق سيدي يحيى. من قريت أنا ما كانش هذا القودرون، نهار قريت هذا القودرون ما كانش هنا نهائيا. هاد الشجرة عاود كانت قديمة وشحال من سنة عندها. الا جينا تابعين هاد المقبرة بحال هكا نيشان ليها كاين الوالي تاع سيدي يحيى، الوالي راه لداخل. المهم صوروا لكم اخوتي شوية شوية تشوفوا. عاوتاني اللي قرا في المدرسة نتاع سيدي يحيى وكان يجينا سيدي يحيى ولا كان ساكن في سيدي يحيى وفات منا على هذا الفيديو. ها المقبرة اخوتي، مقبره سيدي يحيى. يخلي لنا شي تعليق اخوتي، ودير شي اشتراك للقناة وفعل الجرس اخويا، راك تما باش يبقى يوصلك الجديد ان شاء الله. ها هي المقبرة، الله يرحمهم ويوسع عليهم اجمعين ان شاء الله. هم السابقون ونحن اللاحقون. هنا راه كاينه الهدى اخوتي، غادي ننزل غير بلاتي وصافي، حيتاش ال frein عندي هنا في اليمنية، كاين حتى في الرجل، ولكن سايني فهمتوني مع الهدى شوية قاصحة هنا تقدر ترميك. انا منا غادي نمشي اخوتي نقطع الفيديو، هانتوما تشوفوا الدعوة كي دايرة. انت باش الفيديو ما يجيش طويل، تحياتي، peace and love، السلام عليكم. وفي كانت اخوتي المدرسة نتاع المنصور الذهبي، كانت هنايا، كانت هنا التحتانيه وكانت المدرسة الفوقانيه، هذه هي دوكا راهم ردوها هنا parking درب قبرون. ها الجهة نتاع سيدي يحيى كنا نخرجوا، كانت هنايا الباب، كنا ندخلوا نخرجوا، كانوا هنا الزيتونات وارض، نخرجوا منها ونمشيو بحال هكذا باش نمشيو. هنا كانت قهوة. اللي عاقل هنا راه كانت قهوه، كانت واحد الكلبة هنايا قهويه، انا كلشي عاقل عليها خوتي. واحد الساريج كنا ليه بحال piscine، كان فيه الماء خضر وكنا نعوموا فيه، كنا صغار، حيدوه. ها انتم تشوفوا، ايوا هذه هي سيدي يحيى. سيدي يحيى، يا الله اللي بغى يتفكر الذكريات نتاعو، ذكريات الطفوله. زينتو تبارك الله هاد المش. تحياتي بيش بيش. قلنا انت واش قريت في سيدي يحيى؟ انا مدرسه قريت فيها بيش بيش، فوقاني ولا تحتاني؟ غادي انت كاع ماكش مزيود انت. قلنا بيش بيش، بيش بيش تبارك الله كحل يا صاحبي. مزينتك بيش بيش تبارك الله. مش الكحل صعيب تقرب منه وتخرب فيه، surtout في الليل. السود شو اللون تاعو كحل، اللون كحل كيتحول فيه الجن، واه كيتحول فيه الجن او الشيطان، كيتحول في هذا الجن في المش الكحل ولا في الكلب. المهم حنا خاطينا، حنا خاطينا العيب، ما نديرو العيب حتى مع شي واحد. يلا بيس بيس، تحياتي، bye bye.